بسم الله الرحمن الرحيم. يقول صلى الله عليه وسلم: من تعلق تميمة فلا أتم الله له. المشركون كانوا يعلقون التمائم والتولى ويجعلون يعني الخيط، ويجعلون يربطون اللحى وغير ذلك من أجل دفع الضر وجلب النفع، وهذا كله شرك، لأنها أسباب لم يأتي بها القرآن والسنة، ولم يجعلها الله سبحانه وتعالى أسبابا أبدا. وهنا حقيقة لابد أن تقال وهي مهمة، وهي أولا أن من ربط خيطا أو تعلق سلسلة أو غير ذلك اعتقد أن هذا السلسال أو هذه الأسورة تنفع وهي سبب في دفع الضر وجلب النفع، فهو شرك أصغر. وأن اعتقد أنها هي بنفسها نافعة فهذا شرك أكبر. لذلك الأمر خطير أيها الإخوة، لابد علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى في هذه الأسباب، فلا نعمل إلا بالأسباب التي جاءت بالقرآن والسنة أو الأمور الطبية المعروفة المجربة.